السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أعزائي المتدربين والمتدربات، مرحبا وأهلا وسهلا بكم مجددا في حصة اليوم من سلسلة الدروس عن بعد في إطار les provisions pour dépréciation. الحصة السابقة شفنا les provisions pour dépréciation des clients, le cas de constitution. حصة اليوم غادي نطرقوا فيها les provisions دائما pour dépréciation des créances clients. Cette fois-ci كيفاش نديروا le réajustement. Donc غادي ناخذوا دائما l'application ديال l'entreprise Extrasarl. وفي l'application اللي سبقنا شفنا يعني في l'application رقم 1 درنا ce qu'on appelle la constitution de la provision. وكانوا عندنا bien sûr 4 clients, le client Ahmed, le client Karim, la cliente Salma et la cliente Halima. بالنسبة لأحمد كريم et Halima درنا لهم le reclassement, يعني le virement ديال les créances ديالهم TTC من الكونت client vers le compte client douteux et litigieux. ومن بعد درنا عليهم la constitution ديال provision 2015 1200 بالنسبة لأحمد, 3600 بالنسبة لكريم, 1750 بالنسبة لحليمة. هنا عندنا ليتا ديال لا ميم انتربريز اللي هي Extrasarl. cette fois-ci هاد ليتا تتعلق بالإكزرسيس 2016. دونك هنا عندنا l'exercice 2016 اللي هو l'exercice actuel par rapport à l'exercice 2015 اللي هو l'exercice précédent. وهنا دونك خصنا نديرو le réajustement. alors في l'état ديال 2016 ما عندناش la cliente Selma. علاش؟ لأن la cliente Selma c'était une cliente اللي هي totalement insolvable اللي درنا لها l'écriture ديال la constatation de perte définitive pour solde. Donc c'est tout à fait normal أنها ما غاديش تبان عندنا في l'exercice 2016 لأن تصولدات في 2015. par contre عندنا un nouveau client اللي هو le client حسن. وهذا le client il est devenu douteux ou litigieux في l'exercice 2016 لأنه ما كانش في l'état ديال 2015. c'était un client ordinaire. وهنا حسن انتقل من un client ordinaire à un client douteux et litigieux. donc تزاد عندنا في l'état ديال 2016. alors كما تشوفوا الطابلو هو l'état ديال 2016 اللي درنا فيه الريكابيتولاتيف ديال toutes les créances ديال les clients concernés TTC. وعندنا كذلك les provisions اللي سبقنا وسجلنا في 2015 بالنسبة لي 3 clients. وعندنا لي ريغلومون اللي داروا في 2015. excusez-moi هنا دونك 2015 كوريجي لي ريغلومون باردون اللي داروا في 2016. يعني الريغلومون هاد لي 3 كليون احمد كريم وحليمه كنا تنشكو فيهم بانهم ما غاديش يخلصونا, ولكن en fin de compte ils nous ont réglé une partie de leurs créances اللي بالنسبه لاحمد خلصنا 1500, كريم 3000, حليمه 3000. ولي ريغلومون اللي تعطونا دائما تيكونوا TTC, يعني ريغلومون سو فون اون TTC. وعطونا لي زوبسيرفاسيون اللي تتعلق ب 2016. قالوا لنا بان لا بيرت بروبابل بالنسبه لاحمد هي 70% من السولد. شنو هو السولد؟ هو داكشي اللي مازال تنسالوه بعد ما درنا الريغلومون. دونك السولد تنحسبوا انطلاقا من الفرق ما بين لا كريونس TTC و لو ريغلومون TTC. دونك داكشي اللي باقي تنسالوه في 2016 تنشكو بانه ما غاديش نتخلصوا فيه ا اوتور ديال 70%. كذلك بالنسبه لكريم خلصنا 3000, وداكشي اللي بقى لا بيرت غادي تكون 40% داكشي اللي بقى يعني من السولد. فيما يخص حليمه لو ريغلومون اللي دارت سي ان ريغلومون ديفينيتيف. علاش ديفينيتيف؟ لان ما غاديش تعاود تخلصنا مازال. وغادي نشوفوا هذا لو كا. دونك هذا لو كا ديال حليمه هي سي اون كليونت اللي درنا عليها البروفيزيون العام اللي فات, يعني اللي تي دوتوز اي ليتيجيوز اللي ديفوني انسولفابل. بوركوا؟ باسكو خلصتنا في 3000 وحنا تنسالو 4200, داكشي اللي بقى من 4200 يعني لو سولد سي اون بيرت ديفينيتيف.
بالنسبه لحسن هذا سي ان كليون اوردينير اللي ولا دو تو ليتيجيو واللي بان عندنا في ليطا ديال 2016. دونك لا سيتوياسيون ديالو هو اننا اون اسبير ريكوبيري 70% داكشي اللي تنسالوه، يعني لا بيرت بروبابل هي 30% من داكشي اللي تنسالوه اي من 3000. دونك هنا في الرياجستمون خصنا ضروري نديرو ان طابلو دو رياجستمون باش تسهل علينا، يعني نحدو شنو هما لي زوغمونطاسيون les diminutions de provisions, شنو les pertes qu'on va enregistrer l'exercice 2000 au stage. Donc tableau كما تشوفوا هو هذا. donc tableau تديروه بهذه الطريقه هذه كما تشوفوا. donc عندنا لي كليون أحمد، كريم، حليمة اي حسن تنديروهم هنا في الكليون. هنا تنديرو لي كريونس ديالهم تي تي سي اللي تنجيبوهم من الطابلو ديال ليطا. دونك 4800 10800 4200 3000. دونك غادي نديروهم هنا. دونك لي كريونس ديالهم تي تي سي. هنا غادي نحولو لي كريونس من تي تي سي لأور تاكس. علاش؟ تو سامبلومون باسكو هنا خصنا نحسبو يعني لو سولد أور تاكس او لا كريونس أور تاكس باش نحدو انطلاقا منها لي بروفيزيون ديال 2016. دونك هنا تنديرو لي كريونس أور تاكس. هنا تنديرو لي بروفيزيون. دونك كيفاش لي كريونس أور تاكس؟ يعني كريونس تي تي سي مقسومين على 1.2 لأن لو تو تي في هو 20%. لي بروفيزيون ديال 2015 تناخدوهم من الطابلو ديال ليطا. دونك بالنسبه لي كليون اللي سبقنا درنا عليهم لي بروفيزيون هو احمد، حليمه، كريم. وهنا لي ريغلومون اللي داروا في 2016 تنحطوهم هنا. لي ريغلومون كما قلت لكم لي ريغلومون تيكونوا بيان سور تي تي سي. دونك لي ريغلومون لو سولد TTC. Alors شنو هو لو سولد TTC؟ هو لا كريونس TTC ناقص لو ريغلومون. كريونس TTC ناقص لو ريغلومون. مثلا بالنسبه لاحمد 4800 ناقص 1500. دونك غادي تعطينا 3300. بالنسبه لكريم 10800 والريغلومون هو لا كريونس TTC 10800 والريغلومون هو 3000. دونك 10300 ناقص 3000. كذلك ومثال بالنسبة لحليمة. وبالتالي دونك غادي نحسبو لي سولد تي تي سي ونكتبوهم هنا. بالنسبة لحسن تنسالو 3000 ما كاين حتى شي ريغلومون. دونك السولد تيبقى هو 3000. بالنسبة للسولد أور تاكس خصنا نحسبوه باش انطلاقا لأن لا بروفيزيون ديال 2016 غادي تحسب انطلاقا من هاد السولد أور تاكس. دونك هو السولد تي تي سي مقسوم على 1.2 لو تو دو تي في. دونك غادي ناخدو 3300 ونقسمو على 1.2 بالنسبة لأحمد. كذلك غادي ناخدو 7800 ونقسمو على 1.2، 1200 مقسوم على 1.2 و 3000 مقسوم على 1.2. وغادي نحصلو على لي سولد أور تاكس. دونك بروفيزيون 2016 هنا ترجعو للطابلو ديال ليطا وتنشوفوا الملاحظات. دونك بالنسبه لاحمد قالوا لنا لا بيرت بروبابل هي 70% من السولد. دونك تناخذوا لو سولد اور تاكس وتنضربوه في 0.7. كذلك بالنسبه لكريم لا بيرت هي 40%. دونك غناخذوا 6500 نضربوها في 40%. الوغ بالنسبه لحليمه هنا ما غاديش نديروا عليها بروفيزيون في 2016. علاش؟ لان سي اون كليونت اللي غادي تسولدا، لان لا بيرت انتقلت من اون بيرت بروبابل كما كانت في 2015 اون بيرت ديفينيتيف. علاش؟ لان عندنا هنا ان ريغلومون ديفينيتيف. دونك ما غاديش دار عليها اون بروفيزيون في 2016. بالنسبه لحسن بيان سور لا كريونس ديالو اور تاكسي 2500. هنا قالوا لنا اون اسبير ريكوبيري 60%. دونك لا بيرت بروبابل هي 30%، يعني 0.3. on espère récupérer 70%، يعني غادي تتوقعوا اننا غادي نرجعوا 70%.
دونك تتوقعوا اننا غادي نخسروا 30%. وبالتالي لي بروفيزيون ديال 2016 غادي يكونوا هما هادو 1925 بالنسبه لاحمد، 2600 بالنسبه لكريم، حليمه زيرو باسكو سي اون بيرت ديفينيتيف، وحسن 750 يعني اللي حسنا عليها انطلاقا 2500 مضروبه 0.3. وهنا تنديروا هاد لاكاز هادي خاصه بالرياجستمون. دونك تنديروا نوفيل بروفيزيون ناقص لونسيان بروفيزيون، يعني البروفيزيون ديال 2016 ناقص البروفيزيون ديال 2015. الا كان الفرق بوزيتيف، الفرق موجب، تتكون اون دوتاسيون تنديروها هنا. الا كان الفرق سالب تنديروها في لا روبريز. دونك غادي ناخذوا بالنسبه لاحمد 1925 ناقص 1200 وغادي نشوفوا شحال غادي تعطينا. دونك غادي تعطينا بيان سور 725 موجب، يعني هنايا اون اوغمونطاسيون دو لا بروفيزيون على الكليون احمد. بالنسبه لكريم 2600 ناقص 3600، الفرق هو ناقص 1000، دونك غادي تكون اون روبريز على لو كليون كريم. بالنسبه لحليمه قلنا بروفيزيون صفر بالنسبه ل 2016 لان لا بيرت دي ديفينيتيف، ولكن ديجا عندنا اون بروفيزيون عليها في 2015 اللي هي 1750، دونك خصنا نديرو اون انولاسيون. اون انولاسيون هي اون روبريز، دونك صفر ناقص 1750 هي ناقص 1750، دونك سي اون روبريز. الوغ بعد ما بالنسبه دائما بالنسبه للكليونت حليمه درنا لانولاسيون دو لا بروفيزيون، ولكن باقي تنسالوها واحد السولد اللي هو 1200، باقي تنسالوها 1200. هاد 1200 غادي تدخل في لا كريونس ايريكوفرابل، دونك غادي نحطوها في هاد لا كاز هنايا، في هاد الكولون هنايا خاص بلي كريونس ايريكوفرابل، دونك غادي نكوبيوها هنايا. وبالنسبه لحسن دونك ما كانش عليه اون بروفيزيون في 2015، دونك بروفيزيون 2015 زيرو. بروفيزيون 2016 750، دونك 750 ناقص صفر هي 750، دونك هنايا اون دوتاسيون يعني اون كونستيتيوسيون دو لا بروفيزيون بالنسبه لو كليون احمد. بعد ما تنعمر هذا الجدول هذا تنديرو لي زيكريتور نيسيسير بيان سور au journal. Donc les écritures nécessaires au journal de l'entreprise. Donc التاريخ هو 31/12/2016، وغادي نمشيو كليون باغ كليون، يعني غادي نبداو بلو كليون احمد. دونك اول حاجه لا بارتي اللي تتهمنا او اللي غادي نحتاجوها في لي زيكريتور ديال 2016 هي هاد لا بارتي، يعني لا بارتي رياجستمون كاينه في الطابلو و كريونس اي ريكوفر. دونك هاد لا بارتي هادي هي اللي تتبين لنا شنو غادي نديرو في لي زيكريتور بالنسبه لكل كليون. دونك غادي نبداو بلو كليون احمد عنده اون دوتاسيون، دونك ان رياجستمون à la hausse. Donc l'écriture d'augmentation ou de réajustement à la hausse تدار بحال l'écriture de constitution، يعني غادي نستعملو compte dotation d'exploitation ou provision pour dépréciation des créances de l'actif circulant débit ou provision pour dépréciation des clients et comptes rattachés في الكريدي. وفي اللي بيلي غادي نديرو augmentation de provision sur le client Ahmed. le montant هو اللي عندنا في la case dotation هنايا 725. بالنسبه لكريم هنا بالنسبه لكريم عندنا une reprise، يعني une diminution de la provision، لان البروفيزيون كانت 3600 ولات 2600، يعني نقصات ب 1000. دونك خصنا نديرو une diminution ولا un réajustement à la baisse. وفاش تكون diminution خصنا نستعملو الكونت ديال reprise bien sûr. Donc compte de reprise d'exploitation. Donc في الديبي غادي نديرو provision pour dépréciation des clients et comptes rattachés، وفي الكريدي غادي نستعملو هاد الكونت هذا اللي هو 7196 reprise sur provision pour dépréciation de l'actif circulant. la valeur هي 1000 كما هو موضح bien sûr في هاد الجدول بالنسبه للكليون كريم. في اللي بيلي دونك
réajustement à la baisse ou la diminution de provision à le client كريم. بالنسبة لحليمة. Alors Halima هنا تتبين بأن عندنا deux écritures. Une écriture d'annulation de la provision. L'annulation de la provision تدار بحال la diminution, une reprise. Ou عندنا une perte définitive. Donc deux écritures. Donc فيما يخص l'écriture الأولى donc غادي نستعمل le compte de reprise d'exploitation pour dépréciation de l'actif circulant, le crédit, ou le débit provision pour dépréciation pour annulation de provision à la cliente Halima. C'est une cliente douteuse ou litigieuse devenue insolvable. Les donc annulation de la provision. Pour l'écriture de constatation de perte définitive à la cliente Halima. Alors on a un compte d'exploitation. Compte d'exploitation, les perte sur créance irrécouvrable. Donc on a créance devenue irrécouvrable. Une tête ensemble créance devenue irrécouvrable, une tête ensemble perte sur créance irrécouvrable. Ensemble créance devenue irrécouvrable, il a un client ordinaire devenu insolvable. Et il a une provision. وبالتالي la perte تسجل في الكونت créance devenue irrécouvrable هو c'est une perte non courant اللي كاينه في 65. ولا كان un client déjà دارت عليه provision سابقا في les exercices précédents بحال le cas هنا ديال حليمه فهنا تنستعملو ou est devenu bien sûr un client douteux ou litigieux devenu insolvable. هاد الحاله تنستعملو هاد الكونت 61 اللي هو perte sur créance irrécouvrable مع état de TVA facturé pour annulation de la TVA. la cliente ما غاديش تخلصنا داكشي اللي بغينا تنسالوها. و bien sûr في الكريدي لاحظوا معايا تنستعملوش كونت كليون لان la créance ديال حليمه il a été déjà reclassé في compte client douteux litigieux. donc le compte اللي تنستعملو هو client douteux ou litigieux. Donc les valeurs هنا تناخذوا le solde hors taxe تنديرو في perte و تنديرو التيفيا اللي هي 200 و هنا solde TTC في الكونت كليون دوتو او ليتيجيو. بالنسبه لحسن حسن هذا سي ان نوفو كليون دونك ليتا ديالو او هذا لو كليون بان عندنا في ليتا ديال 2016. سي ان كليون كي ايتي اوردينير في 2015 ما درنا عليه حتى شي بريفيزيون في 2015 كان تيخلص في الوقت ولكن ابارتيان من 2016 تبين بان لو كليون يقدر ما يخلصش الشركه داكشي اللي تتسالو. وهنا خصنا نديرو له لو ريكلاسمون ونديرو له لا كونستيتيوشن دو لا بروفيزيون كما هو باين هنايا بيان سور في الجدول. دونك لا بروفيزيون هي 750 لان لا بيرت بروبابل هي 30%. دونك تنسالو 3000 اور تاكس هي 2500 مضروبه في 0.3 هي 750 ديال لا بروفيزيون. دونك هنا دو زيكريتور ا افيكتوي بالنسبه لاحمد بالنسبه لحسن. Première écriture هي le reclassement ديال la créance ديالو في هذا الكونت client douteux ou litigieux. reclassement du client حسن. la créance TTC تنديروها ديبو في الكريدي ومن بعد غادي ننتقلوا باش نديروا la constitution de la provision على le client يعني حسن compte dotation pour dépréciation des clients pour dépréciation des créances de l'actif circulant débit aux provisions pour dépréciation des clients en contratation de crédit. La valeur de la provision est 750 وهنا في لي بيلي تنديرو constitution de provision sur le client Hassan. Donc je récapitule. الحصه ديال اليوم كانت تتعلق بالرياجستمون ديال لي بروفيزيون pour dépréciation des créances. ملي تنقولوا الرياجستمون خصنا يكون عندنا deux exercices. un exercice précédent et un exercice actuel. في هذه الحاله ديال او في هذا لو كا ديال اكسترا سارل l'exercice actuel هو 2016 و l'exercice précédent هو 2015. وبيان سور انطلاقا من هاد ليطا هادي اللي عطاونا تنديرو هاد الطابلو هذا اللي تنديرو لي كليون يعني لو نون دي كليون لور كريونس تي تي سي تنجيبوها من ليطا
تنحولوها لأور تاكس باش نحسبوا لو سول بيان سور، او باش نحسبوا بيان سور لا بروفيزيون ديال 2015 اللي تعطيتنا شوف هاد البورسونتاج. هنا ديجا حسبنا لا بروفيزيون ديال 2015. علاش؟ لان هذه فقط تتمه ديال لابليكاسيون رقم واحد، دونك ديجا حسبنا وسجلنا لي بروفيزيون ديال 2015، دونك تنديرهم هنا. كذلك تيعطيونا لي ريغلومون خصنا ننزلهم في هاد لا كولون هادي، ريغلومون قلنا 2016. و تنحسبوا لو سول تي تي سي انطلاقا من الفرق ما بين لا كريونس تي تي سي و لو ريغلومون، لان لو ريغلومون دائما وابدا تيتعطى تي تي سي. ومن خلال لو سول تي تي سي تنحسبوا لو سول اور تاكس، لان لو سول اور تاكس هو اللي غادي يكون لا باز ديال الكالكول ديال البروفيزيون 2016. والبروفيزيون 2016 تناخذوا الملاحظات، تنشوفوا لي تو دو ديبريسياسيون بور شاك كليون وتنضربوه في لو سول اور تاكس باش نحصلوا على نوفيل بروفيزيون. لا بارتي الاهم في الطابلو هي الرياجستمون اللي غادي نحتاجوها باش نديرو لي زيكريتور. دونك في البارتي رياجستمون تنديرو الفرق ما بين لا نوفيل بروفيزيون و لونسيان بروفيزيون. دونك هنا نوفيل بروفيزيون 2016 ناقص لونسيان بروفيزيون 2015. الا كان الفرق موجب تنديروها في لا دوتاسيون، والا كان الفرق سالب تنديروها في لا ريبريز. بالنسبه لي كليون اللي في ليطا قالوا لنا ان لو كليون غادي يخلصنا دو فاسون ديفينيتيف، يعني اخر مره غادي يخلصنا من لو كا ديال حليمه، خصنا داكشي اللي بقينا تنسالو اي لو سول تي تي سي خصنا نحطوه في لي كريونس اي ريكوفرابل ونديرو لانولاسيون دو لا بروفيزيون. Donc cette séance arrive à sa fin. J'espère que vous avez bien pu profiter. Je vais bien sûr déposer la correction de cette application, les fichiers sur l'application Teams. Merci d'avoir suivi et à bientôt.